الو شلونك ايوب؟ هلا قلبي. شلونك زين؟ يسلمك يا روحي، منو ويانا؟ انا اسامة. اسامة شنو؟ اسامة عبد الكريم. اسامة عبد الكريم شنو؟ صالح تتذكرني؟ اسامة عبد الكريم منو؟ اسامة عبد الكريم حسين. حسين من وين؟ انا من بغداد. انت منو؟ قل لي ذكرني. انا صاحبتي زعلانة علي. صاحبتك زعلانة عليك لين انت مو؟ المكسرات. تحب المكسرات مو؟ اي هو. اي انت هم زعلت علي. بعدك هم زعلت عليك مرة ثانية؟ اي هم زعلت. هم سويت نفس اريدك تودي لها رسالة. ما اجي لها رسالة ذات. حتى بعد ما تعيد تعبت والله تعبت. اذا بس سؤال. جواب. المرة اللي راحت قلت لك اللي ببالي وقلت لي ايه وما ادري شلون رجعت، هسه شلون انا؟ لسه اريدك ترزلها حتى بعد ما تزعل، جاي يضوج على الاقل. زين سؤال، ليش زعلت؟ ليش زعلت؟ ليش؟ ما ادري، على الاقل شيء، على الاقل كلمة، على الاقل قبل. معقولة على الاقل كلمة؟ ما ادري ايش فيها هاي البسمة. بس سؤال، معقولة على الاقل كلمة؟ اي معقولة. متاكد؟ اي والله متاكد. متاكد بس كلمة؟ اسامة. احكي صدق اسامة. مكسرات. بابا عرفتك اسامة، عرفتك عمي، الله بالخير عليك. لا ترجعي له. وش شو تسوي؟ لا ترجعي له، يشلع قلبك. زين؟ اريدك عاد تطلع لي فرعون. اي okay، لا ترجعي له، يشلع قلبك ترى. ايه okay؟ لا ان شاء الله دخلتك بالقرعة وان شاء الله تربح وتجيب لها هديه. اي ان شاء الله. حبيبي القلب اسامة الورد.